يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا قول له عايز ايه؟ فار فار يا سي جمال اهو في انتظارك يا حبيبي. انا في انتظارك. ايوه يا سيدي. حاضر حاضر يا سيدي. عم مصطفى. حاضر يا عم مصطفى. حاضر يا سيدي. اتفضل يا عم. اتفضل يا سيدي. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني. أكبر. بس عشان عم مصطفى. بس على النبي. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا شيخ محمد. الله يزيدك يا رب. محمد صلى على النبي. شيخ محمد الله يفتح عليك. والله العظيم انت رايق. ممكن تقعدوا لنا عشان نتفرج عليه. الله يرضى عليكم. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن. يا سلام. رد عليه يا عم جمال. بقول لك يا أبت. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن.
فتكون للشيطان وليا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. يا شيخ قال راغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم. مدرسة والله. لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك. قال سلام عليك. قال سلام عليك. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم. قول يا شيخ محمد قول. لنا نور على نور. لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم.
لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. صدق الله العظيم. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي. فلتنظر العقول لماذا قال إبراهيم سأستغفر لك ربي ولم يقل سأدعو لك ربي. من هنا يتبين أن العبد مهما بلغت أوزاره إذا تقدم بالاستغفار إلى ربه قبل الغفور توبته. من هذا المنطلق قال ربي قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. يا ابن آدم احذر من المعصية واعلم أن الطاعة أهدى إليك وإلى ربك تقترب. شاكر للحبيب صاحب الصوت الندي شيخ محمد جمال شهاب نجم مركز منشأة أبو عمر بمحافظة الشرقية. وشاكر للشيخ محمد وجيه ديوان بمركز المنصورة. شيخ محمود شعبان مركز الباجور محافظة المنوفية. شيخ مراد علي مراد مركز تمي الأمدين. شيخ هشام النحال إمام وخطيب بأوقاف الشرقية. وشاكر بخالص العزاء